السلام عليكم الحبايب، الاخوت، les amis تاعنا، مرحبا بكم ب live جديد وبضاعه جديده. بسم الله ما شاء الله. اليوم live spécialement صحاب الحجاب، c'est-à-dire دروك طاقي لي صاحبتك، طاقي لي اختك، طاقي لي جارتك اللي تموت على الحجاب، surtout الحجاب تاع المملكة العائلية والاسعار تاعها باينه. c'est-à-dire des modèles اللي تسيبيهم هنايا ما تسيبيهمش في d'autres بلاصة بسومه اقل. باذن الله حنا نديرو ال possible تاعنا باش نجيب لكم سلعه شابه و qualité شابه باقل الاسعار. هذيك les modèles كي دايرين وغير الاواخر، ماشي سلعه العام اللي فات ولا هذيك بضاعة كي دايرة. هذيك بسم الله ما شاء الله، موديل ينسك في modèle، modèle هبال على modèle، modèle يكي يوخر على موديل. شو كي داير، شوف بسم الله ما شاء الله ال finition والخدمه. même الاسعار ندور معكم بحاجة قليله. حنا راكم عارفين من بكري شو عندنا ال nouveau-nés وعندنا صحاب الحجاب، نقولوا نبيعوا لهم غير هكا، غير حق ال transport و ça y est، خاطر ça fait plaisir ندير ليا حجاب منا كيما هكا مستور وكاع، ça fait plaisir. بسم الله ما شاء الله، هذيك الاسعار في متناول الجميع. خوتي خواتاتي، سمحونا طولنا عليكم شويه، وهنا جبنا لكم بضاعة بسم الله ما شاء الله، des motifs غير جديد وغير الاواخر. شوفي des modèles كي دايرين، هذيك ال tissu تاعها كي دايرة لك، هذا تحفة. هذا عندنا في ال tissu جاي وحده، جاي في البرادا في الحلو. شو كي داير finition تما، j'espère في la photo يبان لكم غاية الغاية. قلع قلع، بسم الله ما شاء الله. ال cordon هنايا حاجة شابه. هذا عندنا في هذا ال motif، ولكن هذا الموديل اللي شبه له ça y est. بسم الله ما شاء الله، ما بيناتهمش بزاف. هو كل واحد وطاقته، كل واحد ومقدوره. وفرنا لكم هذا ال séparé، جيب ب la robe تاعه. هذا ثاني، هذا الاخر تاع صويلحات، الكيمينو تاعه جاي بالسلسلة وكاع، حاجة شابه، حاجة نقية. جلباب وفرناه لكم كاع، كاين لي طويل، كاين لي قصيره، في trois motifs. هذا الغالب les mannequins ما قدوناش، باقي des modèles والله ما قدرنا نلبسوهم، الله غالب les mannequins ماهوش كاينين. المهم باش ما نطولوش عليكم خوتنا خواتاتنا، جلباب من صغير، الجلباب راه توفر باقل الاسعار. ça y est، الجلباب الصغير راه كاين موديل شبيب. ها رمضانه، الله يبارك، انت وامك كيما هكا، الله يبارك، ça fait plaisir والله ça fait plaisir. كيما هذا غنديرو السومه هبال هذا، والله ça fait plaisir. هذا كون حاسب بيع دراهمه وما تغيرنيش، هذاك نفرح كي نبيع انا هكا حاجة شابه، حاجة مستورة. شوف هكا بنيته خارجه بهذا الجلباب، ça fait plaisir. وهذا في les tailles هذوك المفقودين اللي ما كاينينش لا في الكبار لا في الصغار. هذه جاي في ديك la taille تاع 12، 14، 16. مدام ماكش من هذا المنبر نقول لك ça fait plaisir تشري بنتك واحد كيما هذا، قادر هذا شو اللي يحببها في الدين تاعها، يحببها في الصلاة تاعها، ما تقطعهاش. بسم الله، احنا ماذا بينا. بسم الله ما شاء الله، هذيك ensemble كي دايرة لي، هذيك الجلباب كي داير، بسم الله ما شاء الله، زغدود هذيك بالطبقات وكاع، تقول حقرناها ولا هذيك. بسم الله ما شاء الله. اي خوتي خواتاتي، الله يحفظكم، مش باغي نطول عليكم. directement ال modèle، الاسعار والتقلاش ببلاش، la quantité بلا ما نحكيو. ça y est، les couleurs تاع سيدي ربي كاع راهم كاينين. كيما قلنا لكم، ماذا شوف في خمار باش عاد تجي تشوف الحجاب تاعك. les couleurs راني نقول لك تلف لك ب les couleurs، تلف لك les couleurs كاع الاواخر راهم كاينين. les couleurs تاع سيدي ربي كاع راهم كاينين، بسم الله ما شاء الله. c'est-à-dire غادي باش ما نطولوش عليكم، les couleurs جيتو هنا في الحانوت. المهم راه كاين la quantité، السلعة تاع الحانوت. ça y est، هذه تشوف جنسها راه مجوط، هذه باقي لها غير ت présenter لك les couleurs كي دايرين. هذيك les couleurs، هذيك ال gris مع ال blanc، هذيك ال marron مع ال blanc كي جاي مكاسي. بسم الله ما شاء الله. غاشو نعطيكم المود، نعطيكم السومه، نتوما شاو تهلاو لنا غير في la page. ها j'aime، commentaire شباب، صورة شابين، دعوة الخير. ثاني قبل ما نبداو نصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم، toujours هذه حاجة نبداو بها. عبد الرحمن محمد، هاي قبض لي، قبض لي portable، قبض لي، مقلق، قبض لي portable راني مقلق. هذيك نومي ديالك، هذيك بسم الله ما شاء الله، حاجة شابه، cordon des boutons réels. والسومه هذه نقولها لكم من دروك، هذيك 180 واحد 180 الف. هيا ها، السلام عليكم الحبايب، اخوتي les amis تاعنا، مرحبا بكم بضاعة. بسم الله ما شاء الله، نبداكم بالجلباب ديالكم، نبداكم بهذا الزغدود الصغير هذا. ها هو كي داير، جلباب صغير في الشباب، في الاناقة، ب la robe تاع، شنو la robe تاعك كي دايرة، حاجة شابه، حاجة نقية. لاستيك هنا bien fini. عندك الخمار تاعها ثاني يقبض هنا، تبغي تغلها من الداخل مش باين، تبغي ديريه برا، toujours الخمار تاعه، الطبقة تاعها مود هنايا، حاجة شابه، حاجة شابه تاع رمضان. في les couleurs ثاني عاود، تحفة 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 تاع les couleurs. والسعر هذا السومه تاعه دار 100، شحال نديرو له؟ 190، 200 الف. هذا غادي باذن الله غادي يكون هذا يقول له 175 الف. ça y est، بسم الله ما شاء الله. هذا cadeau، هذه نبداو بها، ها افتتاح شبيب. هاليك بسم الله ما شاء الله، جلباب في الصغير تاع رمضان. والله الله حنا ماذا بينا تلبسها كاع العام، سواء شنو في رمضان شو عندها واحد الشهر تاعها وحده. كاين هذا تاع بنات دار 175 الف، وعندنا تاع نساء هو هنا بسم الله ما شاء الله. شنو كاين normal، هذيك la robe تاع كيف داير، هذيك ماشي la robe سلاكيه، la robe جهنا large، حاجة شابه، بلاستيك عريضة، لباسه بالطبقات هنايا ثاني. هذيك بسم الله ما شاء الله. الخمار تاعها ثاني كاين اللي فيها directement، الخمار تاعها طويل. هذيك بسم الله ما شاء الله. خمار يضرب حتى لتحت، ال mannequin هذا طويله. شوف انا قداش انا فيها، متر 75. هذه الماركة شوف قداش فيها، متر 80. c'est-à-dire هذا مرة كي تلبسه يجي حاجة مستور، ماشي جلباب تلقاه هكا. هذا جاي بمعايير اسلامية والسومه تاع المملكة العائليه. صاي هذا في trois motifs، صادق يتبدلوا في الخيمه، كاين اللي فيه طبقه، كاين اللي فيه زوج، كاين اللي هاود، كاين اللي طالع، كل وحده والقصه تاعها. هذا السومه تاعه دار 230,000، 230 mille. كنا نمشي نديروه 240,000، بصح شوف خاطركم نتوما وخاطر هاد السلعة الشابة نديرو له 230,000، والصغير نديرو له 175,000. اكد لي على les modèles، اكد على les prix. بسم الله ما شاء الله، عندنا هاد la robe ثاني تهضر على روحها هادي. بسم الله ما شاء الله، les boutons هنايا حاجة شابه، col plié، الحزام ما تبوش بزاف غير باش تلقاي ما تخسرش. كون داير الله مزيان فيديو، بغينا غير بالي شابه صاحبي، باش السلعة تبان لهم تما غايب، باش السلعة باش qualité ما تكون شابه. هذيك tissu شبيب هذا البارد، حاجة شابه، حاجة نقية. الحزامه تاعك اناقة والرشاقه، les couleurs عاود فيه، بحث على les couleurs اللي كيديرها ثاني يجيو ب les boutons، حاجة نقية. السومه تاعها دار 195,000. ناكد لك مدام، السومه تاعها دار 195,000. نفس ال deuxième modèle ها هو هنايا، بسم الله ما شاء الله عليه، ثاني في الشباب في النقي، ما نحكيوش عليه بزاف. هذا les modèles راهم باينين، tissu راها باينه، وسلعه المملكة العائلية راها باينه. صاي بسم الله ما شاء الله، هذيك الموديل كي داير، ال cordon تاعها يزيرك شما بغيتي، بغيتي large كاين هنا. في اليدين تاعها ثاني فيها اللقطة اللي جا معمره bombé، toujours اليدين فيهم لاستيك هنايا، les boutons كيما قلنا لكم في الريال. السومه تاعها دارت 180,000. toujours les couleurs ما نحكيوش عليهم. اروحنا عندنا هذا الموديل هذا قال لهم ال rideau خليني انا ندبر راسي. هذيك بسم الله ما شاء الله، مادام كي تجي هنايا شهادة لله، tissu روعه، tissu شغل كي تقلب فيه تعرف باللي السلعة كي دايرة. بسم الله ما شاء الله، هذا في des boutons هكا صغير تاع زواق. هذا باش نقول انا كي نقول des boutons réel، des boutons réel، كي نقول des boutons تاع زواق تاع زواق. صاي كيما يدير réel، هاي تنحل هنايا تبلع عادي. بسم الله ما شاء الله، كاين هادو دايرين هكا جايين style شباب، حاجة unie، اللي بغى حاجة unie وكاع. هذا في واحد les couleurs، فيه ال gris، فيه ال noir، فيه grenat، فيه ال marron، فيه الباج. شو chaque modèle فيه six couleurs، c'est-à-dire غادي يتهلي ب les couleurs. قلت لك ما شوف في خمار، عطيني تما الخمار. تشوف الخمار راهو كاين تما، كاين كاع les couleurs. رفدي مدام couleur اللي خاصها تاع خمار، روح دي حجاب، انا قاعدين نقلبها لك تاع الخمار والحجاب. صاي نبدا نشوف حجاب، بقى تشوفوا خمار، دوك ال contraire شي خمار روح دي حجاب. صاي هذا السومه تاعها غادي تكون 195,000. بسم الله ما شاء الله، موديل تحفه. هذا السومه نديروها لكم كل تاع البداية تاع رمضان. بسم الله ما شاء الله، عندنا هذا الموديل عاود ما نحكيوش عليه، تاع الجيلاتين، ال plié، ال cordon هنايا، يدي شحال عرض. بسم الله ما شاء الله، شوف يدي شحال عرض، اروح هاليك رفروفي. بسم الله ما شاء الله، وفي لاستيك، ها هو لاستيك تاعه. بسم الله ما شاء الله، مادام هذا ال tissu تاعه روعه. toujours سلعه ب les tailles، اكد ليا سلعه تقريبا كاع ب les tailles، les tailles فيهم 40 46، وكاين des modèles grande taille وكاين des modèles petite taille، ça dépend. صاي شوف الجيلاتين الخدمة كي دايرة، finition. بسم الله ما شاء الله، ال plié، شوف ال plié مسدف حبه كيما خوتها. صاي بسم الله ما شاء الله، tissu في الشباب كاع. السومتين تاع دارت 195,000. عندنا هذا ال modèle toujours في التحفه، الحاجة نقية في ال tissu شبيب، ال tissu تاع دروك هذا. صاي toujours اللي يدير جو عراس كي دايرين، شوف بسم الله ما شاء الله، موديل شبيب، حاجة simple، حاجة unie. السومه تاعها دارت 180 mille، حاجة شابه، حاجة unie، سومه 180 mille. يا درا هذه مدام يا درا. عندنا هاد l'affaire هادي ثاني حاجة شابه، حاجة نقية بالجيلاتين هنا بال cordon، اليدين ثاني toujours بالجيلاتين وال cordon ثاني. بسم الله ما شاء الله، والسلسله كاينه حاضره ناظره، ها هي هذه هنايا. بسم الله ما شاء الله، استر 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 ما استر الله. بسم الله ما شاء الله، هذا موديل دار 180 mille. اروح باغي تنسى لي هذا ياك، ها هذا ما حكيتليش عليه. هذا الشباب هذا شو كي داير، شوف بس الناس لابس صويحاتها، اليدين تاعها ثاني فيهم des boutons شابين. اللي هنا عاود في اليدين نشوف فيها double deuxième couleur، c'est-à-dire هذا يجي تحفة في اللبسه تاعه، سلسلة شابه، حاجة نقية. بسم الله ما شاء الله، toujours les couleurs عاود فيه غير les couleurs غير الدمار، حاجة شابه. والسعر تاعها دار 200,000، 200 mille. صاي اي les prix ما ديروش علينا les prix، حنا صحاب التجار وصحاب الحوانت، حنا شو الحجاب دايرينه cadeau les clients تاعنا، بلا les prix وبلا هضره وبلا منا بلا منا. صاي خوتي باش تكونوا في الصوره، الله يحفظكم، ما ديرناش مشاكل مع les fournisseurs مع صوالحنا مع احبابنا. صاي سومه خويا ربي يفتح عليك جي جهتك ومن هالبضاعه. بسم الله ما شاء الله، سومه شابه، اللي بغى هنا كاع مرحبا به، رانا هنايا، انا هنايا وسلعه première. صاي بسم الله ما شاء الله، هذه direct ماتولي ليكم direct، حاجة شابه، حاجة نقية. بسم الله ما شاء الله. صاي هذه السومه تاعها دارت 200 mille. انا نعطي لك l'affaire عاود تاع اليوم. بسم الله ما شاء الله، هي دي هنايا robe bien finie bien stickée، شو كي دايرة، شو هذه السومه تاعها دمار. هذه انا شو عجبتكم ديك الهضره، سمحونا حنا ما نهضر الهضرة parce que شو الحجاب دائما، شو دائما صرنا فيه مشاكل، خاطر حنا الحجاب شو دائما نخدموا فايده قليله. Plaisir ولا plaisir، شو احنا ماشي حاجة شابه منا، دور مع خوتك وصاينا، ça fait plaisir. نبيع جلباب، حنا تاني ما نخدموش civilisé، حنا نخدمو سترة وما قال. بسم الله ما شاء الله، هالي toujours double. روح تشوف، روح تشوف، روح تشوف اصاحبي شو هنايا مسيرجي. بسم الله ما شاء الله، هذا ما ينحل ما والو. هاليك ال doublure هنايا، حاجة شابه، حاجة نقية لك في خدمة كي دايرة لك، الخدمة كي دايرة لك، خدمة كي دايرة لك. بسم الله ما شاء الله، حاجة شابه، finition، خدمة هذه اوروبا. فيها بالك واحد هذه نجيب لك les couleurs تاعها، ما نشقالك هذه بعد تما السنة نجيب غير les couleurs تاعها. بسم الله ما شاء الله، هادو les couleurs، غير شوية تاع les couleurs، غير باش تعرفوا السلعة كي راها دايرة و les couleurs تاعها كي راهم دايرين. بسم الله ما شاء الله، هذيك هاد la couleur الاولى، هذيك هذيك هذيك. طلعوا ولا ما طلعوش؟ في 310. الله يبارك، هذيك هذيك في ال large، حاجة شابه، السلعة كاع بالحزامه تاعها، هي الحزامه تاعها هنايا. بسم الله ما شاء الله، هذيك غير les couleurs. هذه السومه تاعها نقولها لك دروك، هذه دارت اوروبا، حاجة شابه تاع رمضان وكاع. بسم الله ما شاء الله، les couleurs غير tendance والاواخر. السومه تاعها هذه دارت 170 الف. واو، سلعه شابه. وتا هذا العام اكد لي ماشي سلعه تاع العام اللي فات، انا حيت تاع العام اللي فات بعتها ب 100,000، سلعه تاع هذا العام ب 170 الف. بسم الله ما شاء الله، ça y est qualité شابه. هذيك ال noir، هذيك هذيك ال noir هذيك. بسم الله ما شاء الله، حاجة شابه، qualité، خدمه. بسم الله ما شاء الله، هذا gilet standard، شنو هو مع الحزام تاعه، هو الحزام تاعه هذا، شو اللي تلبسيه مدام شو ما كنتي يجي عليك باذن الله. ça y est، شوف بسم الله ما شاء الله، la couleur هذه كي دايرة في ال bleu. اي les couleurs نهبلك ب les couleurs. Ça y est، بسم الله ما شاء الله، ما نجيبش حبه ولا نجيب لك زوج، la quantité كاينه، وكي يكمل عاود نجيب لك منه. مرحبا بكم. هذا غير هذا الموديل نوري لكم les couleurs تاعه باش نكونوا في الصوره، باش تعرفوا شنو كاين. Ça y est، بسم الله ما شاء الله، السومه تاعها دار 170 الف. ها نزيد نعطيك هذا دار 190 الف. بسم الله ما شاء الله، هالي. هذا شبه الاخر. والو، هذا والو صاحب tissu مبدل. باش نكونوا في الصوره، هذا tissu، هذا tissu. انا نجيب لك هذا ونجيب لك هذا، بين هذا العربية كاع ما كاينش كيف تلعب معايا. Ça y est، نجيب لك ال moins cher، نجيب لك شويه، كل واحد والقدرة تاعه، كل واحد وال goût تاعه. حنا نحترموكم كاع. انا كون نصب حجاب تاع 10,000 نجيب حجاب تاع 10,000، كون نصب حجاب تاع مليون نجيب حجاب تاع مليون. Ça y est، بسم الله ما شاء الله، هو هذا دار 190، toujours gélatine plié، les boutons. ما نحكي على السلعة بزاف. Les couleurs ثاني عاود راهم كاينين. بسم الله ما شاء الله، عندنا la couleur في المانكان، عندنا deuxième couleur وبليطه ياكد ليا. وانا شوف هذا كل couleur la taille تاعه، تبع معايا هنايا، عندك 40، 42، 44، 46، باش تكون في الصورة مدام باذن الله. كي تجي تلاقي la taille تاعك، تلاقي la couleur تاعك باذن الله. شنو هو اللي بغات la taille ولا عندك شو ال taille، تعرف باللي شو القليلة ولا شو اللي لبسوها بزاف، بك الله غير شوية وصاي. هذيك les couleurs، هذيك les couleurs هذيك. بسم الله ما شاء الله، couleur ينسك في couleur، couleur هبال على couleur. هاي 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 هاي، السلعة كي دايره، بسم الله ما شاء الله. ويو كاين واحد la couleur غادي نجبدها دروك، واحد la couleur شو كي دايرة، شو كي دايره، شو مزينتها، شوف بسم الله ما شاء الله. هذيك الكاطو، هذيك الكاطو، هذيك الكاطو. ايه السلعة هذه كون جاو لكم les couleurs كاع كيما هكا الله ما يكملش. حنا الاسم ونخفوا لكم، نوريكم شو غير كان موديل، نوريكم la gamme تاع les couleurs تاع باش تعرفوا شنو كاين. Ça y est، نوريكم غير les couleurs هكا حبات حبات غير باش تعرفوا شنو كاين. سما كل موديل راه فيه تقريبا فايت six couleurs، فايت six couleurs. هاي بسم الله ما شاء الله، couleur ماشي كيما خوه و la gamme complète. بسم الله ما شاء الله، هاني بالحزمه ف l'arrière، ونختموها بهاد la couleur l'original تاع الحجاب. هذا الحجاب كون جاي يحكي يقول لكم هذا، انا هاد la couleur هي الاولى كاع. هذيك بسم الله ما شاء الله. شكون في الدار ما عندهاش حجاب هاد la couleur؟ نتحداكم كاع. هذا سير في الدار تلقى لبس الحجاب، سير في الدار تلقى couleur كيما هذا. بسم الله ما شاء الله، les tailles، les couleurs كاع راهم كاينين. السومه تاع هذا دارت 190 الف. هاي ها شحال couleur؟ واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10 تاع les couleurs. انا والله كي قلت لك شوفي خمار روح دي حجاب ماشي غير هكا. Ça y est، انا كي نقول لك حاجة انا عارف شنو نقول لك. هذا واحد قد نطمر بزاف 10 تاع les séries، كان بعديها مور live ونطموه. اروح عندنا هاد séparé، حاجة شابه ثاني. بسم الله ما شاء الله، من 270، من 280، ما حسب 240. نقص له. شحال؟ نقص له، نقص له. هادو خوتنا، مالك عارف بلي حنايا غير تما ندورو معاهم. هذا ديروا له 230 الف. بسم الله ما شاء الله، موديل تحفه. تاعك هذيك اليدين تاعك كيجيو دايرين، يجيو مكاسين بال blanc، فيه les couleurs. عاود نوريك les couleurs هذا، نوريكم les couleurs. بزاف. Les commentaires كيولي les couleurs ولا عندي ها. شحال واحد؟ 300 كل 400. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. سلعه شابه، سلعه نقيه. هذا السومه تاعها كان دائما 230 mille، هذا صاي 230 الف. هذه الشابه، هذه شو نعرف باللي شوف، وهذيك الكيمينو تاعها ما يجيش قصير ولا عليك، قد الروبا، قد الكيمينو، قد كلش، جي style شباب، تحفه، بسم الله ما شاء الله. هاليك هذا دار 230 الف. ارواح تشوف، ارواح تشوف اللوز، ارواح. هذا هو، هذا شو جاي style V ومونطو لاصقه فيه تاعها هذه، بسم الله ما شاء الله. des boutons هنايا، هو فينا six boutons، حاجة شابه، بسم الله ما شاء الله. وجاي محلول هنايا. هذاك شو مكمل قرايته، هذالك راك تشوف ولا ماك تشوف؟ جاي مكمل قرايته، موديل جديد، الاواخر تاع المملكة العائليه، بسم الله ما شاء الله. هذا ثاني فيه les couleurs عاود تحفه. السومه تاع دار 240 mille. هما les modèles كاع وريناهم لكم. كاين des modèles مش ملبسينهم، الله غالب. هذا هو، تشوف les couleurs تاع، تشوف les couleurs. عندك هذا، عندك هاد la couleur في ال gris، بسم الله ما شاء الله، 240 mille. ارواح زيدك les couleurs، روح روح زيد نهبك ب les couleurs، روح روح روح. هاليك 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 هاليك، بسم الله ما شاء الله. des modèles شابين toujours ب les tailles في 42 حتى في 40 46 صاي، بسم الله ما شاء الله. ليك les couleurs، عندك هاد la couleur في ال bleu عاود كيما راه ملبوسه في المانكا. نشوف حبه ناقصه نقولها حبه مالها هذيك ملبوسه في المانكا. ليك les couleurs، بسم الله ما شاء الله، les couleurs غير الاواخر تاع المملكة العائليه، بسم الله ما شاء الله. des motifs هبال. هما باقي les couleurs هنايا. هذيك هاد la couleur كي دايرة واخيرتها مسك. يا درا هاد la couleur عاود، يا درا يا درا يا درا مدام، يا درا 240 mille. قال سيري العميري ياه، بسم الله ما شاء الله، موديل تحفه. انا كيجي داير هذيك، هذاك شو جاي séparé و manteau لاصق، شكون الروبا لاصقه مع هذا تاعه. المهم تحفة فنيه. هنا بدا ثاني بال bouton تاعه، في اللسه ما يغبنك ما والو. السومه تاع 240 الف. جيبوا les couleurs راهم كاينين. مرحبا بكم خوتنا خواتاتنا، j'espère تكونوا غاية وموت عليكم حبايبي. عندنا promotion شاب. هذا ال ponty عاود اللي دخل، اللي كان كاين عاود دخل. هذا صح، هذا شو الباينه، هذا شو ال ponty، هذا سمو الخبز والحليب في المملكة العائلية صاي. هذا في ال tissu الشباب، هذا في الحر صاي، في سيبال ايكر، هذا تاع l'importation ماشي تاع local باش نكونوا في الصوره. هذاك في الشباب، بسم الله ما شاء الله. هذا داير 40 mille صاي، 40000 ماشي 50 ماشي 55000، دار 40000. هذا prix مكتوبة هنايا وكاع صاي نيشان كارو مانيش غلط. هذا ponty في وراه في les couleurs. المهم هذا صاحب هذا شو اللي يعرفوهم في المملكة العائلية، راه نديرهم سومه شابه في الجلابه. عطنا حبه حبه حبه. هي دابا كندير 340، شوف فيا هاي 3 كدير 300 تاع المغرب. اكد لي جلابه تاع المغرب، ها هي هذه هنايا لكم وصلوا 40 وصلوا 700. لا نقصوا. ها يخسي هو صاي، بطلت بطلت بطلت، يطلع 40. نديرو promotion شباب في الجلابه، قولنا حبه هذيك الموديل كي دايرين. هاليك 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 مدام، هاليك هذيك في ال peau de chamois، بسم الله ما شاء الله. les modèles غير تحفه، توصلوا 400 لكم سومه شابه خوتي. عطيني تما وسع شويه، عطيني واحد en façade. هذيك الجلابه كي داير، بسم الله ما شاء الله. les modèles غير تحفه، غير شابين، غير الاواخر. هيا خوتي طلعوا لنا live لكم سومه شابه، باقي واحد 20 حبه ولا نديكم فيها سعر جيد. هذيك جلابه profitez دي جلابه سومه تاع هذيك شو باينة بلي cadeau ما عندنا عاود. جلابه 300 تاع 400 تاع 240، غادي غنديرو لها سومه واحدة صاي، بسم الله ما شاء الله. هيا خوتي طلعوا لنا غير ال live هذا، هيا يوصل. شحال قلت لهم؟ شحال واحد؟ راهمو 354. ها؟ 354. يوصلوا 400 normal. اي شوف غير 50 واحد منكم يجيب 50 واحد اخر، واحد جلابه سومه affaire. هاي جلابه كي دايرة مغربية 100% في ال peau de chamois. هاي بسم الله ما شاء الله. ها كاين منها، هذا كاين منها، كاين présentoir منها، بسم الله ما شاء الله. فيها même الجبلية تاعها هذيك، بسم الله ما شاء الله. الجبلية تاعها راه كاين كاع les modèles، كاع les couleurs. هذيك كاين لكم سما شابه يا خوتي يا خوتي. وصلوا ما وصلوش 400. هود زادوا هودو صاي. زادوا. لا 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 لا، هو يبان لي الحجاب نزيد فيه. لا الحجاب نزيد فيه. هيا خوتي طلعوا لنا الله يستركم باش لكم affaire في الجلابه. راه معايا دور من اروح اروح اروح. هذيك هاي كدير 240,000 كاع 240 كدير سومه شابه. ها هي هذه هنايا فيها les couleurs، فيها les modèles، بسم الله ما شاء الله. هذيك كاين هكا في ال uni، بقاو لنا حبات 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 لا غالب. ها بقاو لنا حبه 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 من كل موديل، جبناها الحمد لله، خدمنا فيها غاية الغايه. بقاو لنا حبات ما نعزهمش على خوتنا صاي. Profitez، كاين اللي ما عندهاش، كاين اللي تجهز، كاين تحوس على جلابه. اي خوتي، طلعوا لنا ال live باش يستافدوا معنا، الله يسركم. هيا ها هذيك جلابه كي دايرة، بسم الله ما شاء الله، les modèles غير التحفه، غير الاواخر. هذيك هيا طلعوا لنا ال live، ندير لكم سومه شابه. طلعوا ما طلعوش والو. 50. ها. 350. هيا خوتي، هي ديرنا اللي نوطر شوية. شحال الساعه؟ 9:40. مازال الحال ولا مازال الحال؟ صاي النهار، صاي النهار بدا يطوال النهار. المهم القفطان عاود زاد توفر، القفطان راه توفر عاود صاي. بسم الله ما شاء الله، السومه toujours غير هي 250 الف مع حزامه ثاني. بسم الله ما شاء الله، عاود راه توفر عاود، اليوم عمرنا منه. المهم جلابه تطلعوا ما طلعوش، ما السومه ما تهوتش. هاشا صاي. المهم الجلابه هذه معليش خليها nos cadeaux، بالك راهم عيانين ولا راهم راقدين. هذه غادي ان شاء الله ب 100,000، 100,000. صاي جلابه هذه كاع ب 100,000. واحد جلابه شابه. مرحبا بكم خوتنا خواتاتنا ونموتوا عليكم، ونتلاقاو في الساعة زينة ان شاء الله. Merci beaucoup.